السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد في المعرض ديال اسرار الفخامة اللي دايرينه في القاعة ديال اداريسه اللي كاينه قبالة باب منصور. المهم اجيو دخلوا معايا تشوفوا الاجواء ديال المعرض كيفاش كدوز. حنايا دابا هاد النهار هذا راه مع رمضان، يعني كنحلو بالنهار وكنحلو بالليل من مورا المغرب. دخلوا معايا، مرحبا بكم، اجيو تشوفوا الاجواء ديال المعرض لداخل. بسم الله، غادي نبداو هنايا باول عارضه اللي هي هاد السيدة اللي كدير هنايا الروايح في الباب ديال المعرض. هنايا دابا مع مناسبة ديال رمضان، يعني النص تقريبا دابا ديال رمضان، يعني تبارك الله كاين الرواج بزاف، كاينين هنايا منتوجات يعني كثيرة، حويجات ديال الدراري الصغار. هنايا في stand ديال صوفيا شوب، يعني غادي تشوفوا هنايا يعني هادشي ديال les accessoires، يعني داكشي ديال الجمال ديال المرأة، حويجات ديال الدراري الصغار. بالمناسبة ديال اقتراب العيد الصغير عندها حتى الحويجات ديال الدراري الصغار. المهم انا غادي نخليكم مع السيدة هي تهضر على المنتوجات ديالها. حنا دايرين تخفيضات هاد السبت والحد، السبت والحد راه دايرين تخفيضات في اي حاجة، في الحويجات الدراري الصغار ولا في هادشي ديال l'acier inoxydable. عندنا ال AG، عندنا ال XP، كلشي سلعه زوينة. في stand ديال البساطة مع خديجة غتلقاو عندها هنايا جميع انواع الحلويات، les fonds de quiche، بيتزا، يعني كلشي داكشي اللي غادي تبغيو لهاد العيد ان شاء الله. دابا هنايا انا راه كنصور دابا راه حنا 12 د الليل، يعني غادي تشوفوا بان كاينه الدنيا خاوية، يعني بقاو غير العارضين هما اللي كاينين هنايا، ما كنبغيوش نصوروا فاش كيكونوا الناس. هنايا هاد stand هذا كيف كتشوفوا عندهم جميع انواع العسل، الزيت البلدية، يعني هادوك les tisanes. بالنسبة لهاد stand هذا ديال لاله حورية غتلقاو عندها هنايا جليلبات، شي حاجة زوينة تبارك الله اللي مخدومة بالراندا، مخدوم بالماكينه اليد، يعني عندها جميع انواع جليلبات. شوفوا تبارك الله الراندا عندها كيف دايرة، انا كنموت على الكحل، كيحمقني الكحل. شوفوا تبارك الله الراندا عندها غزاله متقونه، وبالنسبة للاثمنه راه جد مناسبة. stand ديال مولات العطريه اللي هي انا، بطبيعة الحال كيف عودتكم بان تبارك الله دابا كلشي ولا كيعرف يعني ال système اللي كنخدم به، يعني العطريه كلها بطبيعة الحال مغسوله. هاد المرة ما درتش انا l'emballage، جبت كلشي هكا في stand، لان تبارك الله الناس ولاو كيبغيو العطريه ديالي بزاف، يعني ما بقيتش كنت كندير دوك l'emballage ديال 10 دراهم، دابا الناس كياخذوا تبارك الله يعني ب quantité كثيرة، يعني جبت كلشي في القراعي باش كل واحد كياخذ القياس اللي بغا. كتلقاو عندي هنايا الخلاطات كاملين اللي راه تعودتوا عليهم بطبيعة الحال، راه كنحط فيهم حتى وصفات. تلقاو عندي العطريات الاساسية كاملة. هنايا عندي الكيش، الكيش شي حاجة اللي هي زوينة بزاف، هذا جربوه الناس يعني كيعجبهم، شي حاجة كتذوب في الفم، كيجيش قاصح نهائيا. غتلقاو عندي الحنة راني حاطه حتى هي، يعني فيها حنة اللي هي يعني منقيه ومحيد منها الغبرة وكل شيء والوسخ. عندي هنايا العشوب ديال الشعر حتى هما شكروهم الناس بزاف. تلقاو عندي السيدر، تلقاو عندي التبريمه. شوفوا القرفه تبارك الله، القرفه شوفوا تبارك الله كيفاش دايرة هذه القرفه عواد، يعني تبارك الله شي حاجة اللي هي زوينة، ماشي داك القرفه اللي هي يعني كتكون رقيقه ومفرته، لا شوفوا تبارك الله القرفه كي دايرة. المهم بطبيعة الحال اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هذا stand ديال صاحبتي نور بوتيك، تبارك الله عندها اللي كتجيب شي حاجة، سريولات ديال الجين، شي حاجة qualité زوينة، وراه دايرة فيهم promotion هاد الجينات هادو كاملين، دايرة فيهم promotion هاد الايام. عندها بطبيعة الحال حوايج ديال العصري، وجايبه حتى جبادورات وداكشي على حساب العيد، يعني جايبه هاد الجبادورات هادو راه فيهم بزاف ديال الالوان، عندها موديلات بزاف. هادو كيتلبسوا بحال هكا يعني مع الجين و body، هادو تا هما كيتلبسوا مع الجين. وعندها هادو ها هما les ensembles هكا بالسروال، السروال والجبادور بالحزيم ديالو. حاضره معنا ولا اول مرة مولات الماعن كي كتشوفوا معايا، ها نتوما تبارك الله عندها طنجرات شي حاجة زوينة، هادو كلهم سيريات، يعني هادو inox، هادو انا مجربه منهم زوينين، مجربه حتى من هادو، واخده منهم المقالي حتى هما زوينين، خدمت بهم هاد رمضان هذا. عندها ماعندها زوينين ديال الاناقة والفخامه، يعني شي حاجة زوينة كيف كتشوفوا. هادو راه ولاو دابا كيتحطوا فيهم الحلويات، يعني كيجيو زوينين هماويين. بالنسبة للاثمنه السيدة مشات بحالاتها، ما عرفتش الاثمنه بصراحة ديال هاد الشيء. دابا حنايا مع التعاونية ديال حتى الوردت قلعه مكونه. انا نخليكم مع السيد، هو بطبيعة الحال اللي غادي يوريكم les produits اللي عنده. السلام عليكم، مرحبا بالناس مكناس، مرحبا بكم في المعرض ديال مريم بوسلهام. بقى لنا واحد يومين ان شاء الله. مرحبا بكم، راه كاين تخفيضات بالنسبة للتعاونيه تاوردات من قلعه مكونة. حنا عندنا اي حاجة ديال العناية بالنسبة للبشره الجافه، دهنيه، اي حاجة. بالنسبة كنبداو لكم la pack ديال الكولاجين، عندنا ديال ال vitamine C، ديال اللبان الذكر، ديال الجاجوبه، ديال الاركان، ديال العلك الصحراوي اللي عنده الكلف، النمش، les taches، الحبوب. عندنا ال pack ديال العرق سوس كيوحد اللون، كيصفي البشره. عندنا ال pack ديال الحب الشباب، راه gel nettoyant ديالو تسالا، بقى غير الكريم، ومرحبا بكم. وعندنا ال pack ديال المانغا، وعندنا اي حاجة ديال سميتو السكرابات المقشرين، في هذا بالخزامه، في زبدة الشيا، وفي الزيوت الاساسيين. هذا الترطيب وتينقي من الخلايا الميته. وعندنا ماورد مقطر، وعندنا الزيوت معصورين على البارد. اي حاجة عندنا، مرحبا بكم. اللي جا عند اختي كاميليا مرحبا بها، كنديروا له الثمن مناسب. اللي جا قالت لي جيت من الطرف. بالنسبة لل stand هذا، دابا نولي نرجع ندير لكم فيديو فيه بوحديتو، لان عنده des produits اللي هما زوينين بزاف وشي حاجة طبيعية اللي كيخدموها لراسهم.